صبايا، اليوم أنا رح أشتغل هي القطعة. هي قطعة بتنحط فيها شوكولا لمناسبة ولادة بيبي جديد. هي على شكل عرباية، كتير حلوة وكمان سهلة وبسيطة. هي الفكرة تبعيتها انه فينا نعملها مثل جيب نحط جوا الشوكولا. هون شايفين كيف؟ في عندي هي الشوكولا وهي كمان فينا ندخلهم هون جوا. فينا نحط حبتين او حبة واحدة. وبالنسبة للسلاسل اللي عملناهم هون جوا بالدائرة مندخل السنارة ومنسحب السلاسل اللي عملناهم ومنسكر لحتى ما يوعوا بهالشكل. طبعا اذا بدنا نعمل السلاسل مع ربطة بده يكون اطول. شايفين؟ فينا نعمل هيك او فينا نعملها مع ربطة. كتير حلوة وكتير فكرتها بسيطة وشكلها حلو كمان بالنسبة للضيافة لبيبي جديد. الصبايا اللي عم يشوفوني أول مرة بتمنى تعملوا لايك، تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس لحتى يصلكم كل شي جديد. رح نحتاج صبايا لسنارة مقاسها 2.5 مليمتر، وبالنسبة لهذا الخيط هو خيط قطن 100%. رح استخدم اللون الأزرق والأبيض. بالبداية رح أعمل عقدة، بعدين بدنا نعمل 8 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 8. عند أول سلسلة رح نعمل المنزلقة بهالشكل. هلأ رح نبدأ بالسطر الأول. رح نبتدي ب3 سلاسل، رح نعتبرهم أول غرزة عمود، وجوا الدائرة أو هون الحلقة رح نشتغل 19 غرزة عمود بلفة. مع أول 3 سلاسل حيكونوا 20 غرزة. 1 2 3. صبايا أنا عملت 19 غرزة عمود مع أول 3 سلاسل، هيك صاروا 20 عمود. هلأ السطر الثاني رح نرتفع 3 سلاسل. 1 2 3 وحندور بالشغل. تمام، هي أول غرزة اشتغلناها. هلأ بتاني غرزة رح نعمل غرزة عمود بلفة. رح نعمل سلسلة. الغرزة اللي بعد منها عمود بلفة. هون الغرز، سلسلة، وحنكرر هالخطوات. غرزة عمود بلفة مع السلسلة بكل غرزة موجودة لحتى نوصل لعند أول غرزة معنا. صبايا وصلت لعند قبل آخر غرزة. تمام، وهون عند آخر غرزة ما رح نعمل سلسلة، عملنا عمود وآخر غرزة كمان عمود بدون ما نعمل سلاسل. وهون عند ثالث سلسلة رح نعمل آخر غرزة عمود بلفة. هلأ رح نبدأ بالسطر الثالث. رح نرتفع 3 سلاسل وحندور بالشغل. هي أول غرزة عمود. هلأ هون بالفراغ يلي بين العمودين رح نعمل عمود، وفوق هذا العمود رح نعمل عمود. هي هون الغرز. وحنكرر هالخطوات. بالفراغ رح نعمل عمود، وفوق العمود شايفين هي الغرزة رح نعمل عمود. بهالشكل رح كمل غرزة عمود لوصل للطرف الثاني. صبايا أنا كملت الخطوات، وهون آخر شي هون عنا السلاسل وهون العمود، بيناتهم حيكون
في عمود ما ننساه حتى لو ما في فراغ للسلسلة، وفوق السلاسل رح نعمل عمود. تمام. آخر شي رح نعمل سلسلة وننقص الخيط. هلأ صبايا هاي القطعة بدنا نعمل نفس الخطوات كمان قطعة تانية بتشبهها بنفس العدد ونفس الخطوات. صبايا أنا عملت قطعة تانية، هيك صار معنا قطعتين بنفس الشكل. هلأ هون بالنسبة للأعمدة هي من ورا وهي من الأمام، وهون نفس الشي بدنا نقلبها لحتى يكون الجهة اللي من ورا لجوا. تمام. بدنا نطبقهم على بعض لأنه هن بنفس عدد الغرز بهالشكل. هيك صار الطرفين جهة الأمام. هلأ هون بدنا ندخل السنارة، هون عند 3 سلاسل حندخل السنارة الطرف الأول، وهون كمان في عنا ال3 سلاسل شايفين، هون بثالث سلسلة. تمام. رح نضيف الخيط الأبيض هون، وهلأ هون بدنا نشتغل آخر سطر بغرزة الحشو بس بالعكس. أول شي رح نرتفع السلسلة. تمام. هلأ كيف بدنا نعمل الغرزة؟ بدنا نجيب السنارة بهالشكل وندخلها، بتضل موجودة الحلقة هون جوا، بندخلها بالحلقتين هون والحلقتين يلي موجودة مقابل منها، شايفة هون بالغرزة هون، ما ننساها هاي الغرزة. نحن عملنا أول شي بالسلاسل وهلأ بالعمود. تمام. بعد ما دخلنا السنارة نلف الخيط ونسحب من ال4 حلقات بهالشكل ونرفع لفوق. معنا حلقتين شايفين كيف، منلف الخيط ونطلع من الحلقتين. هي غرزة حشو بس عم نرجع برجوع ولقدام. حنكمل بنفس الخطوات. الحلقة الموجودة بتضل بقلب السنارة. بندخل هون شايفين هي غرزتين وهي غرزتين، حندخل السنارة هون بالحلقتين وبالحلقتين المقابلة، منلف الخيط ونطلع بهالشكل. معنا حلقتين منلف الخيط ونطلع، وبدنا نكرر بهالخطوات. ندخل السنارة هون وهون، منلف الخيط ونطلع، منلف الخيط ونطلع. تمام. راح كمل أنا بنفس الخطوات داير من دار لوصل للبداية. صبايا أنا كملت الخطوات وهذا الشكل اللي حيصير معنا وهي من ورا. هلأ هون صبايا عند آخر غرزة في عنا هون 3 سلاسل، حندخل السنارة عند 3 سلسلة والخيط لسه موجود هون، وهون الآخر غرزة هي غرزة العمود، رح ندخل هون بالحلقتين ونعمل الغرزة الحشو يلي بالعكس. إذا حبينا نعمل سلسلة أو فورا بنسحب الخيط. طبعا هلأ هذا الخيط أنا بدي خبيه هون، والخيط الأزرق كمان بدي خبيه. هلأ صبايا أنا رح أعمل قطعة الدلوب هون تحت. بدنا نعمل 2 فأنا عملت 1 وهلأ حنعمل الثاني. رح نبدأ باللون الأزرق. بالبداية رح أعمل العقدة، بعدين رح نرتفع 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. حنعمل منزلقة بأول سلسلة بهالشكل. تمام. هلأ بالبداية رح نرتفع 4 سلاسل، 1 2 3
4. 3 سلاسل غرزة عمود مع سلسلة. هلا هون في عنا هون الحلقة اللي جوا راح نشتغل 7 غرز عمود بلفة مع السلسلة، والسلاسل البداية هي حتكون 8. فهلا نشتغل عمود سلسلة عمود سلسلة. تمام. رح كمل لحتى يصيروا المجموع كله 8 مع السلاسل. صبايا أنا كملت الخطوات وهيك صار معنا 8 أعمدة مع السلاسل. هون عن ثالث سلسلة شايفين هي العمود، وهون سلسلة، وهون 3 سلاسل. إذا ضعنا بنشوف هذا العمود وبناخد قبل منه السلسلة اللي قبلها، بندخل السنارة وراح نضيف اللون الأبيض، ولحتى نسحب الخيطان حنسحب الخيط هذا اللي قصيناه مع الخيط القصير الأبيض، راح أربطهم مع بعض لحتى تشد الغرزة. شايفين؟ وراح نشتغل غرزة الحشو بالعكس. أول شي حيكون عنا الفراغ، بنلف الخيط ونطلع. اللي بعد منا غرزة العمود، بندخل السنارة هون بغرزة العمود، بنلف الخيط ونطلع مرة بفراغ السلسلة ومرة فوق غرزة العمود. صبايا أنا كملت الخطوات، وهون عند آخر غرزة حتكون هي عند السلاسل بنفس المكان يلي ابتدينا فيه. راح ندخل السنارة ونعمل آخر غرزة، بعدين راح نقص الخيط وراح خبي الخيط هون جوا. صبايا بدنا نجيب القطعة اللي اشتغلناهم كلهم. تمام. هون من ورا، هون من قدام أو من الأمام. هلأ بدنا نحط هون، بدنا نخيطها وهذا الطرف. تمام. كيف بدنا نخيطها؟ بخيط عادي، بنحاول ندخل الإبرة هون بحيث ما بتظهر لبرا. بناخد كم خيط من هون كم خيط من هون، ولحتى ما نخيط من جوا بنحط إصبعتنا لحتى هون ما يتخيط يضل فاضي، وبنحاول ندخل بهالشكل بحيث ما تظهر. صبايا أنا كملت الخياطة، بقي آخر شي هون لحتى نسكر هون مثل الجيب صار معنا. تمام. مثل ما عملت هون هي سلاسل، نعمل عقدة وبعدين بنعمل سلاسل تقريبا 55 سلسلة. إذا لقيناها كتير طويلة فينا نقصرها 45 سلسلة تقريبا. تمام. رح نكمل بهالشكل سلاسل لحتى نوصل ل55، بعدين ندخلها من هون عن طريق السنارة، نفوت السنارة ومندخلها. صبايا هذا الشكل النهائي. بتمنى ان تكونوا استمتعتوا بالفيديو. سلام.